حماتي العفيفة برا برا كان اسمها
عليه قبيله كي كان يصلصل كي الفنكر بالسبعة راسك. هيا مش مشكل. يا قلبي غالي ليه ما تدخل على التليفون انت؟ ايش احط يدك في يد خطيبك؟ يلا انت مش هالدرجه بابا، خلينا نضرب على بعضنا. انا من ناحيتي في الفرداني اي لوف بوت خطيب وحظ بها فيري ماتش، وزيد خالي قال لي حظ بها وانا راني حظ فيه. خميس عزيز هاكي كنحبك تسمع كلام خالك وتحس يقول لا قلت يا عمي تسربه، اما انا لا كنت خالي حظه يا بابا. بعد العرس بعد العرس وتولي تعرف كل شيء. مينك عندها برنامج اخر يا ريدي وخبيته عليك، حضر كان عندي برنامج اخر ما عندي ما نخبي على بابا. كان جيت بلاستك عزيزي معاها واحده قالها في الجزائر كما لقرايتها ونشرب عرقي نصحني برشا في الطاق وما دامك تاخذ من وجهي. انا ما يفكرش ان شاء الله انا ما عندي مصلحتك يا مقبوله. نقرايا مجيده اشهد وبعد البان تجم تعمل اللي تحب علي حتى ماتي وعش قليلي هيدي تكتا للي كبر علي روحك. قال يا سيدي قادر في دار بابا على قدر اللي يحب واللي ما يحبش. بالله سامحني يا دكتور على هالنقاش في الاسره. وانتي بوك حبيته بالطيره لو كان جيت عملت له قيمه وقدام ما تقولوش خليك في العقد وحتى تحس بيه وحتى الناس تنسوه بالعقل. تحس بيه ملايين تحب نعمل بنزين ياخذوا الراجل باش نتاعهم من دار بوها ما ولا ياخذوه باش يرثوه قبل ما يموت. يا تتا اطول سنك يا فقط عشقري تتا تسمعني بس بشي قيمه تقلي. بالله سامحني يا دكتور على هالنقاش في الاسره. شنو يا طفل يا طفل؟ ذكر فمك وحشة ووسخة فراك في بوشك من قدامي. أني خارجة